علبة الجبن وهذي علبة الجبن السائلة، وهذه هي الشغلتين الوحيدة اللي ما أعرف أفتحها. أيوة الحين أقدر أنام على السرير. يلا يلا تعال أنتي. إحالة إلى التقاعد. بسم الله. إحالة إلى التقاعد. لازم نستقبلها بالركن. شحمر. أشحن الشاحن. وش الحظ؟ شوف توه موجود، هذه تو كان يشحن، الحين صار ما عاد يشحن، كسرت. فكيت من التحويل القديمة، زعلت شكله. وين طاح؟ خلينا نشوف الشواحن الثانية. بسم الله الرحمن الرحيم. وين راحت؟ تو الحين كانت موجودة. هذا هو أحسن شاحن عندي هذا. هذا ماشي، لكن الأزرق هذا. يلا الأزرق هذا ماشي، نجربها. الله يا رب يشحن كويس. يا حظي، يا حظي مصخة، سويتها هني آخر مرة، ما عاد في طبخ هنا، لا قهوة ولا شيء. يلا يلا ما عليه، فدوة فدوة. ليه ما أشيل السرير وأسوي له الزاوية؟ لا، أجيب الطاولة هذه أوديها هناك بالزاوية، وهذه الزاوية أخلي فيها الشاهي والقهوة، لأن المطبخ مشوار. المطبخ لازم أطلع بالمطر وأخبار. بسوي هنا حق القهوة والشاي والقهاوي، بس طبخ ممنوع. يا ناس أنا بنام، إذا غبر الجو اتصلوا علي عشان أقفل الدرايش، لما أعرف أنام أنا على مكيف ما أعرف أنام، مكيف ما أعرف أنام. على خير. يلا تصبحون على خير. صحوني إذا جاء غبار، والله خربانة خلاص تغبرنا. الله يعين بكرة. هذا كل 3 أيام شغل نظافة، الله يعين. برجع للرياض خلاص تعبت.